حصاد الجنوب أهلا بكم. افتتح أحمد حامد لملس محافظ العاصمة عدن برفقة مأمور مديرية البريقة الدكتور صلاح الشوبجي اليوم الأحد 22 مشروعا خدميا وتنمويا بتكلفة 1,666 مليون ريال. وتفقد المحافظ لملس على هامش افتتاح المشاريع الجديدة مستوى إنجاز مشروع إعادة تأهيل كورنيش كود النمر، موجها بوضع معالجات لإنهاء عراقيل تنفيذ المشروع. طلعت الأمانة العامة لهيئة رئاسة المجلس الانتقالي الجنوبي في اجتماعها اليوم الأحد في العاصمة عدن برئاسة محمد الشقي مساعد الأمين العام على تقرير المشهد السياسي حول مستجدات الأوضاع السياسية على الساحة الوطنية الجنوبية. كما تناول الاجتماع الأوضاع الاقتصادية والاجتماعية في الجنوب وتبعات ارتفاع سعر الصرف وانهيار العملة المحلية الذي يؤدي إلى تفاقم الأوضاع الاقتصادية والمعيشية للمواطنين. وضع محافظ حضرموت مخوة مبارك بن ماضي اليوم أعلى عقبة كتبة بمديرية تريم حجر الأساس لمشروع إنشاء محطة توليد بالطاقة الشمسية بقدرة 30 ميجاوات قابلة للتوسعة. المحطة الجديدة بالطاقة المتجددة سيتم حال إنجازها في النصف الأول من العام القادم 2025 ربطها بمشروع كهرباء الوادي لتعزيز الطاقة لمديرية تريم ومديرية الوادي بكل عام. عقد اليوم الأحد اجتماع اللجنة التحضيرية لمهرجان شبوة الخامس للتراث والفنون برئاسة الدكتور فيصل حسين البعسي. الاجتماع أقر تحديد موعد إقامة المهرجان خلال الفترة من 10 إلى 12 من نوفمبر 2024، حيث يتضمن عرضاً كرنفالياً وجماهيرياً يبرز ثراء الموروث الثقافي للشبوة. نهاية الحصاد لهذا اليوم، إلى اللقاء.